السلام عليكم المتبعات ديالي الاوفياء، المتبعين ديالي الاحرار، كي دايرين؟ ياك لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ المتبعين ديالي خارج الوطن وداخل الوطن ومن طنجه الكركارات، كي دايرين مع الصحه؟ ياك لاباس عليكم؟ كي دايرين بزاف. بغيت نهضر على واحد الموضوع ديال البارح فاش مشاو القنوات. صافي، انا قلت صافي حيدوا لي الكوينطه. قلت لهم نيت من صافي حيدوا لكم دوك اليوتيوبرات، كون صاب كون حيدوا لكم دوك اليوتيوب. علاش دابا كل واحد الله يستر اشنو بغاو تنايضوا فوق لتحت. دابا كاين اللي ما شايفش حتى شي حاجة وتيهضر عليها، كاين اللي طالع فوق الموجه وتيهضر عليها، كاين اللي دارت فيها قاضي، كاين اللي داير فيها محامي، كاين اللي داير فيها بزاف الحوايج. تقوا الله عبد الله، تقوا الله في نفوسكم وتقوا الله في الناس واتقوا الله في ديك امي حادة واتقوا الله في يونس واتقوا الله. دابا يونس وسميره هما راه غيرجعوا لبعضياتهم. المهم بيناتهم القانون وبيناتهم المحكمة وبيناتهم الشرع، فهمتوا كيفاش؟ يعني ما عند بنادم فاش غيبقى يتدخل، لا ما ترجعيش ليه ولا رجعتي راك عاد هذاك الشمات يعطيك حشومه كاع، فهمتي؟ بنادم بغى يطلع القنوات ديالو ويطلع القناة ديالو ويطلع بواحد الحاجه، ما تشتميش في الناس، ما تعايريش الناس، ما تشرشميش الناس، ما تضربيش في اعراض الناس، الناس الكبار، الناس اللي ما دايرين حتى حاجة، الناس اللي بارئين. تقوا الله في نفوسكم، تقوا الله. بحال هذيك امي نعيمه مسكينه البدوية هضرت بهضره زينة، هضرت يعني بواحد الكلام اللي حلو، قالت لهم حنا بغيناهم يرجعوا لبعضياتهم، حنا ما بغيناهمش ليهم كاع هاد المشاكل هادي. وراه دابا سميرة ترجع هي وراجلها، المهم رجعت ما رجعتش بيناتهم قاضي وبيناتهم الشرع وبيناتهم بزاف د الحوايج. وصحاب القنوات مالهم يجذبوا مالهم يشرشموا في دوك الناس الكبار وحالتهم حاله. اصحاب القنوات هضروا من جهتها وهضروا من جهته وما تشرشموا حتى واحد، لا هي ولا هو. الصومه تخيطوا خيطوا بخيط بيض ما لقيتوش بنادم يمشي يطلع القناة ديالو بشي حاجة اخرى. الناس العرب الحرار مالي القنوات كل احترام، كي قناة كبيرة كي قناة صغيرة. يلا تهلاو ليا في روسكم، ساعة سعيدة وجمعه مباركة وتنبغيكم.